السلام عليكم متتبعين الكرام ديال قناة الخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. والله يجعل هاد الامطار اللي تخوات تكون علينا ان شاء الله بالربح والتيسير والرزق الكبير يا ربي الجميع يا ربي. ندخلوا في الموضوع. اليوم بغيت نهضر في الموضوع ديال السيدة اللي خرجت كتهم بنتها وراجل بنتها بالنصب والاحتيال، بانهم نصبوا عليها وضحكوا عليها، وخرجت كتبكي واستعطفت المغاربة وبقات فينا الصراحة وتألمنا معاها. في الفيديو الاول اللي خرجت به كتقول بان راه راجل بنتي نصب عليا، نصب عليا خوتي، راجل بنتي وبنتي حتى هي نصبت عليا. وحنا تعاطفنا معاها، المغاربة كاملين تعاطفوا معاها وبقات فينا كأم. زعما كتواجه بحال هذاك التعامل وبحال داك النصب والاحتيال من جهة راجل بنتها وبنتها. خرجت في ذاك الفيديو ما شاء الله، وذاك الفيديو ما شاء الله جاب ليها المشاهدة وجاب ليها les abonnés، وزعما الناس المغاربة تعاطفوا معاها. حتى لهنا وقفنا. ملي خرجت البنت ديالها كتهضر حتى هي باش ترد عليها، بحق عندها حق الرد باش ترد، خرجت كتقول بان انا اللي عندي ما يتقال، وانا اللي غنفضح المستور، وانا اللي غندير، وانا اللي غنفعل، وانا اللي غادي نترك. بغيت غير نعرف واحد القضية، واش هاد اليوتيوب هذا غير اللي رشقات ليه كينوض يستعطف في المغاربة وينوض يشكي على المغاربة وينوض يبكي على المغاربة ويخلي المغاربة يبكيو معاه ويخلي المغاربة يبداو يفكروا معاه في المشكل ديالو، وفي الاخر يخرج يقول لك راه لا، راه مشيت وقلبت وفعلا لقيت راجل بنتي خدام. علاش؟ لان البنت ديالها ملي ردت حتى هي في الفيديو قالت بان الوالدة ديالي خويا لان الوالدة ديالي مستره على خويا، لان الوالدة ديالي مستره على خويا محمل واحد البنت، وجرت عليها الام ديالها، جرت على البنت اللي محمل ولديك السيدة اللي خرجت كتهم بنتها وراجل بنتها بالنصب. خرجت البنت هي كترد فضحت المستور. السيدة الام اللي ملي سمعت الفيديو باش خرجت البنت وكتقول بان راه علاش الاخ ديالي الام ديالي مستره عليه بانه محمل وحده، وجات البنت دقات عليها وقالت لها انا راه حامله من ولدك، وجرات عليها الام وقالت لها سيري بعدي من ولدي، سيري عطيني انت الا باقي قربتي لينا ولا جيتي لينا غنوريك اش كنسوا وغنوريك وغنوريك. السيدة الام اللي سمعت البنت غتفضحها وغتفضح المستور، الغد لي خرجت بفيديو كتقول لا راه تصالحت مع بنتي وبنتي جات عندي وكبدتي وكي غندير ليها وكبدتي وكتمثل علينا وكتستحمر المغاربة وكتستحمر المغاربة وبغاو يدوزو زعما على المغاربة الدكاكه، ولكن المغاربة راه ما كدوزش عليهم الدكاكه. واه خرجتي كتشكي وكتبكي، بنتي دارت ليا، بنتي فعلت ليا، بنتي تركت ليا، بنتي هذا، بنتي هذا، بنتي هذا، بنتي هذا. ملي عرفتي البنت غتجبد لك المصارن ديالك، غتجبد لك الخبايا اللي مخبيه، انت كتقولي لا راجل بنتي لا راه مشيتها غلطه فيه وجاتني الهضرة تبرقيقه ماشي هي هذيك، وبنتي راه جات عندي كبيتي وبنتي كبيتي وبنتي هذا وبنتي هذا وبنتي هذا وبنتي هذا. واش هذاك وجهك ولا هذاك قفاك؟ قولي لينا. عندك جوج وجاه، كتلوني بحال الفعه، كتلوني بحال الفعه. يعني هنايا يعني البنت اللي عندها الصح، يعني البنت غير لاحت لك جوج نويطات اللي لاحت لك، قالت لك جمعي راسك لا نفضح المستور، جمعي راسك لا نفضح المستور. راه انت قالت لك اللي ولدك ناصب على البنت ومحمل البنت ومخليها، وقلتي لها ما تزوجيش بولدي وجريتي عليها، لدرجة قالت لك غتسكتي ولا غنقول لك كتخلي بابا في الدار ونقول اش كديري ونقول للمغاربة شنو كديري. حقولها قالت كتضحكي على المغاربة وكتدخلي على دارهم 30 مليون في الشهر ولا في السيمانة. خرجتي تعاطفنا معاك، بقيتي في انا وحده منهم، بقيتي فيا انا وحده منهم، بقيتي فيا تعاطفت معاك ودرت راسي بلاصتك. حتى انا عندي بنت مجوجه وما نبغيش اللي يضحك عليها وما نبغيش اللي يدير عليها وما نبغيش شحال من حاجة، وعندنا ولادنا ما نبغوهمش يضحكوا على بنات الناس وما نبغيوهمش يديروا شي حاجة خايبة لبنات الناس. ولا قدر الله قدر الله قدر الله، الله ينجيها تكون مثلا ولادنا غلطوا بشي حاجة خايبة ومع شي بنت الناس، غنستروا هذيك بنت الناس، غنستروها هذيك بنت الناس، غادي نستروها. حنا خصنا نفهموا الفيلم اللي قالت البنت. ما يمكنش البنت تخرج تقول للمغاربة والناس كامل كتفرج بان خويا محمل وحده وامي مستره عليه وجاريه على البنت. خصنا نفهموا هذه القضية، وخص هذه دابا راه ولات قضية راي عام. هذه واه تخرجوا وقت ما بغيتو تنوضوا تشكيو على المغاربة وتبكيوهم وتستعطفوا المغاربة وترجعوا تقولوا لا دابا نتوما رجعتوا الصلح. حنا ماشي ضد الصلح، تصالحوا مزيان ماشي مشكل، الصلح مزيان، الصلح خرج من الجنة، هي تصالحوا ماشي مشكل. هذيك بنتك كنتي امها وهذيك بنتك وهذاك راجل بنتك انت لا تصالحتي معاه ماشي مشكل، مصارن في الكرش وكيتخاصموا. ولكن حنا بغينا توضيح، بغينا توضيح على هذا الشيء اللي قالت بنتك ديال خويا محمل وحده. خصنا نعرفوا علاش قالت هذا الشيء. كاينه شي بنت مظلومة في الخفاء، خصنا نعرفوا اشنو كاين. ما تضحكوش على المغاربة وتستحمروهم، كتستحمرونا. اليوتيوب راه ما مدارش غير اللي ناض رشقات ليه ينوض يقول اللي رشقات ليه وينوض يبكي المغاربة ويسترى. راه السيدة الام راه نهار الاول فاش خرجت بالفيديو راه انا كنت كنتفرج في الفيديو ديالها انا والاخت ديالي، وهي تقول لي اختي الاخت ديالي راه هادشي غير البوز. قلت لها لا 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 لا، لا ما يمكنش. قلت لها البوز يدار، قلت لها ما يمكنش البوز يدار بالسمعه ديال راجل بنتها وهذا ويوصلوا لهاد الماصل. مازال الشجار هكا يكونوا غير مخاصمين عادي هكا مناقشين، واخا ماشي مشكل، كيخرجوا كيقولوها باش كيستعطفوا الناس وكتطلع لهم المشاهدة ماشي مشكل. ولكن باش تنوض راه شفار، راه كرا التوارق، راه عطى المولات الطواليت 80,000 ريال، عطى لهذا 100,000 ريال، والبنت خرجت كتقول خويا محمل واحد. هادشي راه ما كيتقالش في اليوتيوب، هادشي راه ما كيتقالش في اليوتيوب. هادشي راه خص الشرطة تدخل فيه، هادشي راه خص يدار فيه تحقيق، خص يعيطوا للبنت ويشوفوا هاد الاخ ديالها اللي حمل هاد البنت في علاش تخرج تشهر وتقول هاد الهضرة وهي ما كايناش، تشهر بخوها وتشهر بالام ديالها. الا كانت شي حاجة خصنا نعرفوها، ما يمرضوناش حنايا، ما يمرضوناش. كانت شي حاجة خصنا نعرفوها. كبتي رجعت ليا ولا كبتك رجعت لك ماشي مشكل، المصارن في الكرش ولكن مازال الهضرة اللي قلتي انت ديال النصب وديال داك الشيء وديال النصب والاحتيال اللي دار لك من جهة بنتك وراجل بنتك، مازال هذيك لا علاقة. هذيك يعني جاتك تبرقيقه، وهذيك كبتك من حقك تخافي عليها ومن حقك تشكي ومن حقك شحال من حاجة. ولكن الفيديو باش خرجت البنت كترد عليك بان شتي، قالت لك شفتي غير راجلي ما شتيش ولدك اللي محمل وحده. هاد القضية راه خصنا نعرفوها، هادي راه دابا بقات قضية راي عام. هادي دابا خصنا نعرفوا شنو هي، شنو هاد الشيء دابا اللي كاين. ما يمكنش هاد الشيء، ما يمكنش. وتدمسوا الديكور وتدمسوا القضية بيناتكم وصافي، وتجي بنتك زعما صافي راه جات بنتي تصالحت معايا، بنتك شداتك من اليد اللي كتوجعك، بنتك شداتك من اليد اللي كتوجعك. يعني البنت عندها الحق، يعني في هذا الشيء عندها الحق. يعني واخا خصنا نعرفوا اشنو، ما يمكنش تنوض شهر بخوها تقول راه حمل وتستروا عليه، ما يمكنش. خصنا نعرفوا هذا الشيء، خصنا نعرفوا هذا الشيء كيفاش داير. هذا الشيء راه خص تدخل فيه الشرطة، هذا الشيء راه خصو يوصل للقضاء باش البنت الا خرجت هي تبلات وهذا الشيء ما كاينش، راه. هادشي راه ما يمكنش، خص يتعاد فيه النظر. هادشي راه خص يتعاد فيه النظر، والله يدير شي تاويل الخير. هادشي اللي غادي نقول لكم. هادشي واليوتيوب المغربي ولينا دابا حنا ما بقيناش بغينا نديروا محتوى ديال باش الناس يبقاو ملهيين مع محتويات زوينين، والناس دابا الناس تبع المشاكل. يعني حتى حنا داكشي دابا علاش خرجنا حتى حنا، مادام الناس كتخرج المشاكل ديالها لبرا المواقع التواصل وكتخرج، راه ما بقاش محتوى في المغرب. المحتوى هو دابا اللي خرج شي مشكل عندنا حنا حق الرد عليه، وعندنا ننتقدوا انتقاد بناء. ما بقى محتوى في هذا في اليوتيوب، ما بقى محتوى. ما خلاوش الناس يدوها في المحتوى ديالهم، يدوها في داكشي اللي كل واحد يخدم على محتواه. يلا بنادم كيبغي يخدم على محتوى ولا شي حاجة تتخرج شي كارثة، صافي الناس كامل كتمشي مع ديك الكارثة. هادشي بزاف بزاف بزاف. ويا خوتي عصراتها البنت في داك الفيديو اللي خرجت به، عصراتها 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 عصراتها، ما خلات ليها باقي ما يتقال. دغيا جمعات وطوات السيدة، راه كتقول لك انا مرا وقاده. دابا واخا يكون راجل بنتها نصاب، حيت ولدها مغتصب شي بنته محملها، يعني صافي داكشي دمساتو. واخا دابا راجل بنتها هي غدير ليه العرس، وهي غادي تجهز لبنتها، وهي اللي غتشري لها الكرسون الابيض. ما هي هو قالت لك راه ما شراش لها حتى شي حاجة، قالت لك ما شرا لها لا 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 لا, لا slip ابيض لا slip كحل، ما شرا ليها والو. قالت لك دابا هي غادي تشري ليها الابيض وتسكتهم وتدمص الديكور. شتي اليد منين شداتهم، منين شدوها؟ شدوها من اليد اللي كضرها، شدوها من الكبده ديالها. هادشي اللي غنقول لكم المتتبعين، واسمحوا لي على هذا الفيديو، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبسلامه ان شاء الله حتى الفيديو اخر ان شاء الله باذن الله.